مرحبا، أنا حسام بلوخ بي آي ديفلوبر بشركة بايوتك. ليتلي عم نشتغل على موضوع كتير حلو اللي هي استخدام الماشين ليرنينج بتطوير الرول بيست AML سيستم لأنه يصير انتربرايز AML سيستم. بهاي الحالة احنا قدرنا نستخدم كل الفيتشرز والكابابيليتيز تبعت الماشين ليرنينج ونطلع أعلى نسبة من الأكيورسي بالبريدكشن لحالات الاشتباه اللي عم بتكون إنها ماني لاندري، بالإضافة للإيرلي وورنينجز للحالات اللي عم تشتبه إنها تكمل إنها تصير ماني لاندري. هذا السيستم راح يفيد البنوك بشكل كبير بأنه أولاً إحنا تخلصنا من الهيومن ايرورز، ثانياً راح يسهل عليهم ويعطيهم نسبة دقة أعلى بحالات الاشتباه. بحب أنوه لأنه إحنا بال2020 وصلنا لمرحلة فيها التكنولوجيا كتير عالية، الداتا ساينس والماشين ليرنينج راح يسهلوا علينا كتير بالحياة وعليها امباكت كتير كبير على الكاستمرز وعلى البنوك اللي إحنا راح نتعامل معهم.